حياكم الله يا حبايب الطيبين، وهذا فيديو جديد. حبايب، هذا الفيديو اليوم راح يكون عن أحجام الفينيشات السوبر جامبو والجامبو والعادي. يعني بالتحديد هو الزيبرا فينش، مو أنواع الفينيشات الباقية. الزيبرا فينش مثل ما نعرف اللي هو هذا العادي، الفنجز العادي اللي عندنا بالعراق وبعض الدول، يعني كل دولة هو الزيبرا معروف الأشهر بطائر الزيبرا. هذا طبعا من الطيور المحبوبة يعني إنتاجها يكون غزير دائما. وأنا حكيت لكم طبعا عن الفناجز العاديات والفنجز الجامبو سوبر جامبو إنتاجه وكل هاي الأمور المتعلقة به. شرحناها بفيديوهات خاصة. بس بعض الأخوة يقولون إحنا من نشتري ما نقدر نميز بين السوبر جامبو من الجامبو والعادي. شلون راح ممكن نعرف هذا الشيء؟ حبايبي، بالنسبة للعادي، الفينيشات العادية معروفة بالسوق ومنتشرة، ويكون حجمها يعني تقريبا بقد الأصبع، وتكون ضعيفة وناعمة. أما السوبر جامبو اللي نحكي عنه يكون تقريبا 3 أضعاف من العادي. هذا هو السوبر جامبو، مثل ما تشوفون طبعا يكون أخشن من العادي، يعني تقريبا 3 أضعاف من الفنجز العادي بالطول وبالعرض. يعني صدره يكون أعرض، راسه يكون أخشن، والطول بعد يعبر الإيد مثل ما تشوفون. بالنسبة للفنجز الجامبو المعروف بالسوق هو تجاري طبعا، مو مثل السوبر جامبو. هو هذا الجامبو مو نفسيته الخشن، وإنما يجي غالبا من تهجينات. أول شيء من التطوير للسوبر جامبو إجا عن طريق الجامبو والتهجينات اللي تصير بالسوق. يعني مثلا واحد عنده قفص بفناجز عاديات بيخلي وياهن سوبر جامبو، فيطلع عنده مرات هذا الإنتاج اللي شوية يكون أخشن من العادي. وطبعا هذا مو سوبر جامبو، هذا حجم جامبو يكون أرخص. يعني إذا سوبر جامبو ب35 ب40 ب45 بهالحدود، فالجامبو ب20 ب25 الزوج مالته، يعني يكون أرخص من السوبر جامبو. وهنا ببساطة بهاي الصورة نقدر نشوف الفرق بين الفنجز العادي والفنجز السوبر. فرق شاسع، مثل ما قلت لكم الصدر يكون أعرض، الراس يكون أكبر، الذيل يكون يعني مساحة الذيل تكون أطول. ويعني أنت مشتري دائما، لا تشتري الجامبو لو تبقى على العادي، لو تشتري السوبر جامبو. أنا أنصح بالتطوير أكيد، بس أنت الفرق بين الجامبو والسوبر جامبو مو هواي، فأنت ليش تستعجل وتشتري جامبو؟ إذا تريد تطور ادخل على السوبر مباشرة. لهنا إن شاء الله نكون استفادتوا من الفيديو وعرفتوا الفرق بين 3 الأحجام مال الفناجز الزيبرا، وإن شاء الله استفادت من الفيديو. تحياتي لكم، أخوكم أحمد من جزيرة الطيور.